القوانين الوحيدة اللي أنا مؤمن بيها بدون إثبات علمي القوانين اللي حطها مهندس مشهور اسمه ميرفي. منها مثلا توقع الأسوأ، لأن هو ده اللي هيحصل، وسبب إيماني بيها هو حياتي. كان يقدر ميرفي يستخدمها لإثبات قوانينه، وزي ما أخونا الأفندي ميرفي حط قوانين، دكتور رفعت إسماعيل برضه حط قوانينه، وأولهم إن الطبيعة ماشية بإن 1+1=2، أسباب بتؤدي لنتائج، وأي حاجة بتطلع بره المعادلة دي ما تبقاش من الطبيعة، ولا يوجد ما يسمى بما وراء الطبيعة.